عايز العوامه اللي فوق دي يا عمو، جامده قوي يا عمو. يلا يا عمو عشان اروح المصيف يا عمو واروح البحر، تيجي معايا؟ هاجي معاك فين بس يا عم؟ عايز العوامه دي؟ هجيبها لك يا عم، ماشي. ايوه يابا الناس اللي هتبلبط. ايوه يا عمو، وعايز الجردل ده يا عمو عشان امشي الجوز واعمل بيه بيت واقعد فيه وبلبط. ماشي يا عم، انا هتعمل احلى بيت في الميه. خد يا عمو. ماشي يابا ماشي. عايز حاجه تاني؟ عندك نضاره بحر؟ ايه ده؟ نضاره بحر يا عمو. استنى لسه بقى يا عمو. ايه ده يا عمو؟ شكلي اشوف الاسماك اهو يا عمو في قنديل البحر. انت كده 100 100. خد بقى الحاجات بتاعتك دي لغايه ما احسب لك حسبتك عامله كام. سيبك 500 جنيه يا حبيبي. ايه ده؟ الواد اختفى. تلاقي سمكة قرش